السلام عليكم اخوان، صباحكم مبروك الخوت. نبداو في الدريساج في هاد الكوزينه، شي حمامات ان شاء الله. طرقنا الميزان ديالنا باش نشوفو شنو عندنا د لاصارج، باش نصوبو الطواكي على حسب الميزان. هنا راه مزيان، شوف شحال الفوق شحال عاطي. السور ناعس ب4 سنتي من الداخل. كاين لا شارج هنا عاطيه الزيرو. هادشي اللي كاين الخوت، والرمله اللي تندريسيو بها هي هادي. شوف كي دايره الاخوان.